يساعد الحفاظ على مسافة بينك وبين الآخرين في تقليل انتشار فيروس كوفيد-19. ابقى على بعد 2 أو 6 أقدام على الأقل من الآخرين. داخل منزلك عندما يكون شخص ما مصاباً بفيروس كوفيد-19 أو تعتقد أنه مصاباً به. وخارج منزلك في الأماكن الداخلية أو الخارجية عندما تخالط أشخاصاً لا يعيشون في منزلك. عند الاستمتاع بالوقت مع الآخرين، تذكر أن تبقى على بعد 2 أو 6 أقدام على الأقل من الآخرين، ترتدي قناعاً، تغسل يديك باستمرار أو تستخدم معقم اليدين، وتبتعد عن الأماكن المزدحمة إن أمكن. لمعرفة المزيد، تفضل بزيارة cdc.gov/coronavirus. يساعد الحفاظ على مسافة بينك وبين الآخرين في تقليل انتشار فيروس كوفيد-19. ابقى على بعد 2 أو 6 أقدام على الأقل من الآخرين. داخل منزلك عندما يكون شخص ما مصاباً بفيروس كوفيد-19 أو تعتقد أنه مصاباً به. وخارج منزلك في الأماكن الداخلية أو الخارجية عندما تخالط أشخاصاً لا يعيشون في منزلك. عند